مدينة أربيل. لك شو صار؟ شو صار؟ لك شو صار؟ لك شو سوينا؟ اقسم بالله، لك ما هي هي على اساس انتباه ابني وهي ابني. اليوم قديش تاريخ اليوم؟ لك اليوم 19/1/2017، هي الضربة الأولى بهي السنة. هي وصلنا ل 2017، شو عم يضرب فينا؟ لسه عم يضرب فينا، شو؟ شهداء وجرحى. يا رب تحميهم، يا رب ترحمهم، ارحم يا رب، يا رحمن يا رحيم، ارحم يا رب، ما لنا غيرك يا الله، ارحم يا رب. الله أكبر. مروان. في حدا؟